سي شكيب، مرحبا بك على موقع Espérance-Tunis.net. ترجي نظم بطولة عربية وحقق أول أهداف وأنه يكون au moins موجود في النهائي. إن شاء الله، c'est vrai, c'est un premier objectif, mais l'objectif suprême quand on organise معناتها un championnat pareil ونجحنا في التنظيم على كل المستويات، هي الفائدة في البطولة، هذاك باش يقعد في ال palmarès. ولو انه malheureusement فما فريق تونسي ما حبش يشارك وشكك في قيمة البطولة هذه. هو حر في قراره، فهمت؟ معناتها ما عنديش ما نعلق من الناحية هذيك. كيفاش تشوف غدوه الدور النهائي؟ والله فريق دار كليب فريق محترم، بقدرة الله ما نخافوا كان من رواحنا، كان نكونوا في نهارنا وفي مستوانا حتى كيف، فهمت؟ mais كيما قلت on doit prendre معناتها ce match très au sérieux، وربي معنا، بقدرة ربي فما كان خير. خويا مكشر، قل له خويا. نمشي. قل له شكرا لجماهير الترجي، اليوم حضر وتعدات جو باهي، ان شاء الله غدوه نجيو ال double تاع دما. ان شاء الله. خويا العزيز. وهذايا. لا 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 لا. البطولة هذه نهديوها للجمهور قبل كل شيء، وهذا. البطوله كنا نهديوها. يصور فينا بالجمهور. نعم. خويا، الجمهور نهدوا فما ندو مش الجمهور، الجمهور في فرنسا وفي ايطاليا وفي الجزائر، في كل شيء. البطولة دي بحول الله. ان شاء الله. وربي معاها الترجي. يعيش.